يعني قبل شوي حطيت لكم فيديو عن الحسينية الجديدة اللي فتحناها هون بألمانيا، وهيك حبيت بس فرجي إيمانكم الكبير تنكون واضحين، لأنه إجاني كتير حكي من أصدقاء بيقولوا شو بدك بالشغلة عم تفتح بواب مغلقة وهيدي ديانة. لا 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 لا، هيدي حسينية الملالي الشيعة الصفوية تبع هيدا الخامنئي طز اللي بأيران، اللي بفخد أطفال بنات صغيرة محللة، يعني هالمشعوذ اللي بيحكي مع الأرواح كل سبت. هيدا الفيديو أنا مصر عليه، وبيطلع بإيدكم بيطلع بإجركم. okay منتهية. فما راح احترم ديانتكم لأنه ما أنا ديانة، انتو عهر على الديانات. شيعة الملالي الصفويين منكم شيعة، انتو بالاسم شيعة. الشيعة غير عالم غير بشر، وماني لا عم برر لا عم لا قبل الصحصح مثل ايري الكبير فيكم والصغير ومين ما كان يكون، ماني سئلان. هاي حسينيتكم هول انتو، وهيك خارجكم، واكثر من هيك ما بيطلع لكم. فوقت بده يطلع الواحد يدق الباب بده يكون مستعد يسمع الجواب. طلع هيدا القراع امبارح على الروشه، صور الفيديو وهرب اكيد بسرعه، طب ما يبين الفيديو ويعرفوا وينه يكمشوه. بده يعمل بيروت حسينيه. تا صلي مع اهلك هون بالمانيا بهالحسينيه، وراح اعمل link هلا كمل الفيديو بالفيديو تبع الحسينيه تبع جامعه الملالي تبع حكينا مين المشعوذ بايران. احضروها شوفوا هدول المحترمين المتدينين. اليوم حضرت فيديو، شفت هيك شاب من شباب بيروت عم بخبرنا انه بيروت بدها تصير حسينيه، و بتعرفوا وكيف هن بيصلوا مؤمنين بالله. انا عايش بالمانيا، بتضيع مطرح ما انا عايش من فتره مش بعيده كتير عمروا حسينيه، وصلت عليها هلا وبدي اصور لكم فيديو برجيكم كيف عايشين شيعة الصفوية والملالي. بس حابب فرجيكم نحن هون منفتحين وما عنا مانع يكون عنا حسينيات، لانه نحن بنحترم كل الاديان. فهيدي الحسينيه الجديده صار لها بركي شي 3 4 اشهر بعتقد، وهلا يحني جوا عم بيصلوا. مرحبا يا جماعه، كيفكم؟ ماشي الحال؟ ليكوا شو حلوه الحسينيه، وكلهم كلهم هون، كلهم هون جوا عم بيصلوا، وديانه محترمه هون بالمانيا. ايه ايه هيدا شو اسمه؟ رعد، رعد هيدا النايب تبع. كيفك رعد؟ كيفكم يا جماعه؟ هونيك بالزاويه ورا مطرح ما في هيدا، هونيك بالزاويه كان السيد حسن ينام. هيدي الحسينيه جديده هون بالمانيا، بس هيك حبيت فرجيكم اياها وتشوفوا انه نحن بنحترم كل الاديان. بدك تعمل بيروت حسينيه؟ لا، ما نحن عاملين لك وحده بالمانيا حبيبي.